صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم كنتمنى تكونوا كلكم ان شاء الله بخير وعلى خير. فيديو جديدة كما كتشوفوا اليوم بديت لكم la vidéo من هذا الصباح. جبت الدراري نوصلهم l'école. Attention وسيم، passe par là par là. نوصل وسيم وجوليا les écoles تاعهم، ومن بعد غادي نوصل ليليا la crèche ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. Attention. Tout à l'heure. Allez, bonne journée. Allez, vas-y, voici. Salut Martina. Tenez, hop. Bonjour. Oui. Allez, vas-y, vas-y. Wassim. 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 Allez, bisous. C'est bon pour les couches parce Allez, que bye bye. Oui, mais c'est moi qui n'ai pas regardé. Au revoir, à tout à l'heure, Wassim. Non, je n'étais pas là vendredi en fait. Voilà, parce que je n'ai pas regardé, donc j'ai pas compris. Doucement, Lilia. حافظة الطريق. Tu vas aller à la crèche, Lilia? Maman, حبيباتها. Appel en cours. En cours, oui. Ouverture porte. Allez, on peut rentrer là. Hop. Attends, attends. Maman. Maman. Caca. Caca. Tu as fait caca? Allez, viens ma chérie, viens, on va changer. On va changer la couche. Viens. Allez, donne-moi la veste. Donne. Maman. Oui, Habiba. Allez, vas-y. يلا حبيبة، يلا يلا، ورا غادي نتعطلوا. يلا. Non, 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 tu l'arraches pas. Non, non, non. يلا نمشيو، يلا. ها. Allez, vas-y. Allez, vas-y, rentre. Lilia. المهم تي المهم اش غندير دابا مع هاد البنت ما بغاتش تدخل. يلا ليليا، dis regardez elle est petite. المهم البنات دابا ليليا حطيتها في la crèche، واخا صراحة لقيت صعوبة باش تفرق معايا، ما بغاتش تفرق معايا، ما نعرف، حيت اليوم انا اللي جبتها، normalement بابا هو اللي كيجيبها. صافي هنا كما كتشوفوا انا جيت عند الطبيبة نجيب ليها شي تحاليل حيت كانت طلباتهم ليا. المهم البنات هانتوما معايا النهار كامل، من بعد غادي نمشيو ان شاء الله انا وراجلي غادي نفطروا على برا. اليوم فطور مغربي 100%. المهم كنتمنى ان هذا ال vlog يعجبكم وبقاو معايا. كما قلت لكم البنات هنايا صافي جينا نفطروا. صراحة كنبغيو نبدلو الجو مرة مرة، surtout الفطور ديال الصباح كيطلع لينا ديال الدار دائما في الراس. بالنسبة لهذا المحل البنات اللي سميتو الشي ايمن، اللي اكتشفناه حتى حنا غير بالصدفة، دائما كندوز من هذا الشارع ولكن عمرني ما عرفتو. هكايا واش تيدير شي فطور بلدي، عندهم un snack ديالهم حدا هذا المحل هذا. كنا كان يعني نشريو عندهم les sandwichs، ولكن عمرني ما كنت عارفه كيدير يعني الفطور البلدي، لان le salon de thé كان في l'étage وما كانش يعني باين، ما عمرنا شفناه. Du coup البنات، اللي عجبني في هذا المحل انه مفرش تفريشه مغربيه، يعني فاش تاكلي الفطور ديالك هنايا ولا فاش تتفطري كتحسي بانك وسط المغرب، بحال الا راكي في داركم، كتفطري فطور بلدي يعني على حقه وطريقه. صراحة غادي نشكر لكم يعني الفطور ديال هاد السيد لانه عجبني. هنا كما كتشوفوا راه كاينين déjà واحد العائلة جات سبقاتنا، ومن بعد يعني جاو ناس اخرين من بعد. اللي عجبني فيهم البنات يعني مقومين الفطور يعني على شهوتك كيما انتي مشهيه، كيحطوا الحريره، كيحطوا البيض، كيحطوا لك يعني المهم اي حاجة طلبتيها كاينه عندهم. المهم البنات، هذا هو الفطور ديال salle de thé ولا قاعة الشاي ديال الشي ايمن بالنسبة للناس اللي كاينين في تولوز. اللي عجبني عندهم كثر هو الخبز هذا اللي رائع زوين بزاف. المهم السيد غيبقى يجيب لينا مسيمنات مع اتاي. ميرسي. صراحة بشحال هادي توحشنا بحال هاد الفطور على برا، كنا كناكلو غير في المغرب ياك، زعما عمرنا ما تلاقينا هنايا شي محل اللي نقدروا نفطروا فيه كاشي فطور مغربي 100% فطور بلدي. ديما غير les pâtisseries والقهوة كي جاك فطور الجمل؟ 5 sur 5. 5 sur 5 ou 10 sur 10؟ Pas 10 sur 10 alors. قلت لكم البنات قبيلة هذا الخبز ديالهم هو اللي عجبني، ماشي خبز ما داير، ماشي خبز ماشي مسمن، ما عرفتش شنو هو، مورق داير بحال الشكل تاع المسمن غير هو مزيج وصافي. شوية تاع ال jambon، زيتون، فروماج، حريره البنات. هاد الحريره هادي حارة كتقطع صراحة، ما قديتش نشربها ما نكذبش عليكم، حارة بزاف. حارة جمال كي جاتك انت؟ جاتك هي هذيك ولا حارة بزاف؟ جمال ما عنديش مشكل حيت هو كيشرب الحار. وصافي البنات، هذا هو الفطور ديالنا، براري تاع اتاي. Tout le monde vient se met. Merci. Mais c'est quoi le rapport? C'est pas ça, c'est بالعاني. Nous vers chez nous là. Non, un petit peu soleil. المهم دابا البنات صافي رجعت للدار، بدلت عليا حوايجي. المهم اول حاجة طاحت ليا في بالي قلت اليوم شهوتي في شي طاجين على الفاخر. المهم هبطت la cave كنقلب على مجمر لقيت غير هذا، المهم غادي نديباني به. صافي قلت نحيد عليا الغدا نديرو هو الاول، ومن بعد ندوز نجمع الروينه ديال الدار. راكم عارفين الروينه ديال كل نهار اللي ما كتسالاش، ولكن كنفضل انني نسبق الغدا ومن بعد نتفرغ ال ménage. المهم البنات انا رجعت لكم، المهم مشيت للكوزينه غادي نطيب الغدا معكم. اليوم شهوتي في طاجين، والطاجين فوق الفاخر. قلت اليوم واخا ما عنديش المجمر ديالو غادي نديباني الطاجين فوق الفاخر، غنديرو اليوم شهوتي في الطاجين فوق الفاخر، اليوم بيا ولا بي. ما لقيتش الكانون اللي كان عندي القديم حيت تهرس ليا تاع الطين، وهذا كان عندي في la cave وطلعته، ولكن الطاجين عاوتاني ما جانيش قدو. Donc شنو درت؟ قلت غادي نديباني شي شبكة ولا شي حاجة باش نحط عليها الطاجين هكايا. صراحة ما لقيت حتى شي حاجة صغيرة، لقيت عندي هذه مليوحه في la cave ما كتستعملش. الزيت درتها فوق المجمر وحطيت عليها الطاجين. المهم البنات انا هنايا كيما كتشوفوا درت البصله، غندير غير شوية من تحت باش ما تحرقش. وصافي غادي ندير شوية تاع الزبور. حتى نمشي ناخذ شي كانون اخر كبير في السوق، لان هذا ماشي تلزين، هذا كان عندي شحال هذا قديم، هذا عمرني تقريبا كاع ما طيبت فيه، ولكن اش غادي ندير، غادي نقضيو بعدا تنجيبو شي حاجة اخرى. غادي نزيد شوية تاع الزويته بلديه. ندير الملحة. المهم البنات ما تستغربوش بملحه، حنا كنرش ملحة تاع فرنسا بحال كترشحوا ترشوا الطحين، ما فيهاش ملحة ما والو، غير بحال الا كنرشوا شي تراب وصافي. خصك دير كمية كثيرة عاد باش يعني تجيك الحاجة مالحة، ماشي بحال ديال المغرب كنديروا غير نص معلقه صغيرة وكافيه وقاضيه الغرض. هنا درت جوج دروسه تاع الثومه. شوية ديال البزار، شوية تاع سكينجبير، ندير شوية تاع العطريه ديال اللحم. هنا عندي الحرقوم ولا الخرقوم البلدي، المهم غادي نخليها تتشحر شوية. المهم هنايا صافي البنات شحرت اللحم وقلبته، غادي نزيد عليه البصله، ندير بصله من فوق. صافي غادي نجيب موس نقطع البطاطا. غندير فيه شوية تاع ال courgette حيت راجلي تيبغيها. المهم هو عزيز عليه الخضرة في الطاجين، المهم ماشي بحالي انا تنبغي غير البطاطا وخيزو، هو تيبغي القرعة. المهم هذا الطاجين بسيط على الطريقة ديالي انايا، كل واحد راه كيتفنن كيدير الطاجين على شهوته هو، كيفاش على طريقته كيفاش تيبغي ياكلو. صافي غادي نزيد ليه شي تاع القزبر من الفوق. المهم انا درت اليوم غير طوجين صغير حيت غنتغداو غير انا وياه، الدراري كيتغداو في المدرسة ما كيجيوش. صافي غادي ندير شي زيتونات من الفوق. وصافي دابا غادي نسدو. المهم الطاجين هو تهديت منه. دابا غادي نمشي ندوز نجمع الروينه ديالي، حيت كما شفتوا الصباح خرجنا بكري، حطينا الدراري في المدرسة ديالهم ومشينا نيشان قضيت بعض الغرضات اللي كان عليا نقضيهم الصباح، ومشينا فطرنا انا وراجلي، ودابا عاد جيت. المهم سبقت الغدا هو الاول، ودابا نمشيو نجمعوا الروينه. بالنسبة للمنظف ديال الارضية اللي كنستعمل البنات هو هذا ديال اجاكس، هذا اللي بغيت نشاركو معكم لان صراحة كيستحق انني نهضر لكم عليه. منظف اللي هو فعال وكيخلي واحد الريحة اللي هي رائعة، و surtout الريحة ديالو هي اللي top top. شنو نقول لكم، واحد الريحة كتبقى النهار كامل. فاش كنجفف مثلا الصباح حتى العشية والريحه باقا ليا في البلاصة اللي جفيتها. donc هذا باش مزيان كي nettoyer كلشي تقريبا، متعدد الاستعمالات، تقدروا تستعملوه في الكوزينة، كتغسلوا به الماعن، كلشي كتسيقوا به، كيتستعمل les salles de bain. بالنسبة لهاد الزربيه تاع ال couloir البنات الا عجبتكم، هذه خديتها في نفس المحل ديال نينا ماركت اللي خديت منهم دوك الزربيات الصغار اللي بارطاجيت معكم داك النهار. الزربيه الصغيرة اللي درت تحت ال meuble تاع الصبابط. المهم كما كتشوفوا عجبني انا اللون ديالها، ورطيطبه وغليظه في نفس الوقت، واللي عجبني فيها اكثر انها كتصبن في la machine à laver، يعني ماشي شي زربيه اللي قاصحة وما كتدخلش في la machine. المهم سهلة وعملية في التنظيف ديالها. المهم كما كتشوفوا هذه فيها تقريبا 3 متر. ودابا البنات وصلت المهمة اللي كتحماق عليها كل ربة بيت، ما نعرفوش حتى نتوما كتحماقوا على الحوايج بحالي. المهم البنات الحاجة اللي كنكرهها في الشغل ديال الدار كامل هو طويه ديال الحوايج، يعني نقدر نحداك في الشغل كله الا طويان ديال الحوايج. قولوا لي واش نتوما بحالي. المهم البنات الخبر اللي بغيت نقول لكم انه مؤخرا شفت بلي خرجت واحد la machine spéciale ديال الطويان ديال الحوايج سميتها Foldymat. غادي نخلي لكم التصويره ديالها هنا باش تشوفوها، اللي كطوي الحوايج وكتصلحهم وفي نفس الوقت يعني كتعطرهم. ما عرفتش البنات واش هاد الاله عملية ولا لا. صراحة باقي ما خرجتش هنايا الاسواق في فرنسا، باقي ما شفتهاش، شفتها غير في يوتيوب. ما كرهتش نشوفها هكايا في ال magasin، نشوف la démonstration ديالها، نشوفوا واش اله اللي كتستحق انا الواحد يشريها ولا لا. المهم الثمن ديالها ما غاليش، d'après داكشي اللي شفت في جوجل، شفت بلي الثمن ديالها كيتراوح ما بين 600 حتى 850 اورو، يعني بحال الا شريتي شي اله ديال التصبين ولا اله اللي كتنشف الحوايج sèche-linge. المهم الثمن ديالها بالنسبة للناس اللي ساكنين هنايا في فرنسا في متناول الجميع. كما قلت لكم ما عرفتش واش كتستاهل ولا ما كتستاهلش. انا اللي كنعرف بان الحجم ديالها بحال الحجم ديال machine à laver ولا بحال تاع ال sèche-linge، نفس les dimensions. المهم البنات نتمنى نشوفوها قريبا في الاسواق. اللي مزيان هي انها كدير ثلاثة د الحوايج، كتعطر وكتصلح en même temps كتطوي الحوايج، وفيها des recharges اللي نتيا كتشارجيهم، c'est des diffuseurs de parfum على حسب النوعية ديال العطر نتيا اللي بغيتي، يعني الريحة اللي كتفضلي تشميها في الحوايج، c'est des recharges اللي كتشريهم. صافي البنات هادشي اللي بغيت نقول لكم، نخلي لكم الصورة ديالها هنايا. المهم البنات نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. كان هذا هو ال vlog ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم، ديروا لي like الى عجبتكم la vidéo، وبسلام عليكم.